اذا خوتي السلام عليكم. اليوم عاوتاني جينا بواحد المفاجاه اخرى، ديال انفتاح ديال برنامج ديال اونتاريو بالنسبه للناس اللي مهتمين بالهجره لكندا عن طريق المقاطعه ديال اونتاريو. والمفاجاه هو انه كاين بزاف ديال لي زافونتاج. اول حاجه بان اللغه طالبين غير نيفو 4 سي ال بي 4. النيفو ديال الدراسه طالبين غير البكالوريا. كاينين بزاف ديال لي بوست زادوهم جداد ديال الخدمه، يعني بزاف ديال لي زافونتاج داروهم في هذا البروغرام. بقاو معايا غادي نوري لكم اون ديتاي كيفاش انكم تفهموا كو سوا كنتي على برا ديال كندا ولا كنتي هنا في الداخل ديال كندا. فالان هو البروغرام والبرنامج مفتوح حاليا، اللي بغى يفهم كيفاش انه يابليكي مع اللي يتبع الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي يفهم. اذا قبل ما نساو كيف ما ديما ما تنساوش اللي كيعجبو الكونتوني اللي كندير ما عليه الا انه يمشي دابا يحبس ويدير لايك ويدير سبسكرايب الا ما دير سوي وكليك على الجرس باش يوصلوا ديما الجديد ديالنا، ويبارطاجي مع الاحباب ديالو اللي تعم الفائده. اذا خوتي هذا هو الارتيكل اللي كتبت، فغادي تلقاوه في الديسكريبسيون تحت اللي بغى يمشي ويقراه كيف ما ديما اتيتروبوزي. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل مع اللغه الفرنسيه فانه سهل عليه، غادي يمشي غير لهنا الفوق وغادي يدير عربيك ولا يختار اللغه ديالو ويقدر اللي عنده الانجليزيه يقدر يقرا ديك الساعه. غادي يكونوا بعض الاخطاء شويه ولكن المهم هو انك غادي تفهم. دونك هذا البرنامج دارتو لونتاريو على اساس باش تعمر لي كوليكتيفيتي رورال، يعني المناطق القرويه شويه المدن الصغيره وداكشي باش تعاونهم باليد العامله. دونك البروغرام بدا حلوه باش يبدا باش تقدر انك تابليكي في لو 8 جويي، يعني في 8 في شهر في هذا الشهر الحالي. دونك دابا مفتوح اي واحد يقدر يابليكي. فاللي ما عمره ما سمع بهذا البرنامج، فهذا البرنامج تحل بالنسبه لثلاثه البلديات. فالبلديه ديال تشاتام كينت والبلديه ديال كورنوول مع بيلفيل والبلديه ديال كوينتي ويست. هادو هما ثلاثه البلديات اللي يقدر الانسان يابليكي ليهم ويجي ويعيش فيهم وياخذ فيهم لا ريزيدونس بيرمانونت ولا الاقامه الدائمه. اذا اولا غادي نتكلموا اخوتي على الشروط العامه ديال هذا البرنامج. فالشروط العامه باش تقدر انك تابليكي لهذا البرنامج هو اول حاجه هي انك خاصك تلقى عقد عمل في وحده من ثلاثه البلديات اللي هضرنا عليهم قبل. ضروري تلقى عقد عمل، وكيف ما قلت لكم عقد عمل كلشي كيهضر بانه باش تلقى عقد عمل صعيب من برا ديال كندا، مي انا كنقول صعيب ولكن ماشي مستحيل. ليس بمستحيل، سي با امبوسيبل. يعني بالمثابره وباللا ريشيرش ديما غتقدروا تلقاو. وسورتو دابا كنقول لكم بان هاد البلديات الصغار كتكون فيهم الخدمه عندهم خصائص كتير. يعني الا كانت عندك انت واحد لا كومبيتونس اللي خاصهم وابليكيتي ليهم من برا ديال كندا راه غادي يعيطوا لك. دونك هذا هو الشرط الاول. والشرط الثاني هو انك خاصهم يستوفوا فيك الشروط ديال البرنامج ديال اوفر دومبلوا، ديال لا كاتيجوري اوفر دومبلوا. حاليا كاينين البرامج اللي محلوله في هاد لي كاتيجوري اللي محلولين اللي حاليا باش يقدروا يابليكيو. لا كاتيجوري الاولى هي اوفر دومبلوا فولي كومبيتونس ريشيرشي، يعني هذوك لي كومبيتونس ريشيرشي شي حاجه تري ريشيرشي. الا مشيتو عندي الارتيكل راه غادي تلقاو كل وحده تقدروا تكليكيو على. الا كيبان لك بانك انت تابع لذاك البروغرام تقدر تكليكي عليه وتشوف الديتاي كامل ديال لو بروغرام. الفولي الثاني اللي محلول هو فولي كانديدا اترونجي تيتولير دان دكتوراه. داكوغ. لو فولي الثالث هو فولي ترافايور كاليفيي فرانكوفون. لو فولي الرابع هو فولي بريوريتي بازي سور لو كابيتال هومان. لو فولي الخامس فولي ميتي سبيسياليزي، والاخر هو فولي انتربرونور. هادو هما لي فولي اللي مفتوحين. كاين دوطخ فولي مثلا بحال ديال لي زيتيديون انترناسيونال مي دابا حاليا سادينهم. ما غاديش نقدر نتكلم على هادو كاملين، مي اللي بغى يمشي يقراهم ويعرف بزاف د المعلومات عليهم ما عليه الا يمشي للارتيكل ديالي ويكليكي على نامبورط كيل بروغرام اللي كيبان ليه انه يقدر يمشي فيه وغادي يعرف معلومات. غادي نهضروا اليوم حنا غير على فولي كومبيتونس ريشيرشي. هادوك الناس اللي عندهم الحرف، عندهم واحد المهن اللي بحال مثلا لي سودور نجاره. المهم غادي نوريكم لا ليست ديال الحرف اللي مطلوبه من بعد غادي نشوفوها.
وغادي نهضروا على البروغرام ديال كاليفي دي ترافايور كاليفي فرانكوفون. هادو هما اللي كيهمونا حنا بزاف، دونك هما اللي غادي نهضروا عليهم. اذا لي زافونتاج ديال البروغرام اللي داروا دابا هو انه لو نيفو دو لا لونغ بالنسبه لهذا لو بروغرام ديال المهارات المطلوبه هو سي ال بي 4، اللي هو واحد النيفو اللي ضعيف بزاف، واحد السلم من 1 حتى 12 فهم طالبين غير 4، يعني شي حاجه اللي ضعيفه بزاف، واي واحد في المستطاع ديالو انه يقدر يجيبها بان بتي بو ديال البريباراسيون يجيبها. شو الحاجه الثانيه اللي داروا هو انه ما عندكش tu n'as pas besoin de الا كنتي في الاكستيريور ديال لو كندا tu n'as pas besoin de prouver des fonds nécessaires، يعني دوك الفلوس اللي كيطلبوا لك بانك تبلوكيهم وداكشي tu n'as pas besoin، يعني 0 درهم. هذه الشوز اللي كتبلوكي بزاف ديال الناس، دونك سي ان افونتاج كبير. الحاجه الثالثه هو انه النيفو ديال السكولاريتي اللي طالبين هو البكالوريا، شي حاجه اللي حتى هي في المتناول والناس بزاف انهم يقدروا ابليكيو. هادو هما لي زافونتاج. نقطه اخرى اللي غادي نشير ليها هو انه باش تحط لا كانديداتور ديالك خصك تعمر واحد الفورمولير ديال لادميسيون اللي غنخليه لكم في اللينك ديال الديسكريبسيون، وكاين حتى في لو سيت في الارتيكل تمشيو ليه وتلقاوه، وكتعمر داك الفورمولير وكتصيفطو في واحد الايميل اللي حتى هو كاين في لو سيت، تا هو قدامكم امام الشاشه regionalimmigration@ontario.ca. دونك غادي نشوفوا دابا الشروط كيف ما قلت لكم. غادي نشوفوا دابا بالنسبه غير المهارات، البروغرام ديال البرنامج ديال المهارات المطلوبه، وبالنسبه لا موبيليتي فرانكوفون، البرنامج ديال الموبيليتي فرانكوفون. دونك بالنسبه للبرنامج اولا ديال المهارات المطلوبه، فاول شرط هو ليكسبيريونس دو ترافاي، يعني التجربه المهنيه، يعني خاص تكون عندك في المده ديال 3 سنين الاخيره على الاقل 9 شهور ديال ليكسبيريونس في اونتاريو، نابورت كيل فيل في اي بلاصه، المهم تكون عندك اون اكسبيريونس ديال 9 شهور في 3 سنين الاخرى في اونتاريو. داكوغ، غادي تقولوا لي وهذوك الناس اللي كاينين في الاكستيريور، هذوك الناس اللي كاينين في الاكستيريور غنرجعوا لي كونديسيون جينيرال، يعني الشروط العامه هو ان خصك تقلب على عقد عمل. الشرط الاول هو انك خصك تقلب على عقد العمل، ملي كتجي فانك كدوز 9 شهور، وملي كدوز ديك 9 شهور كتقدر انك تابليكي لهذا لو بروغرام. هذه بالنسبه لهذا البرنامج، كاينين برامج اخرى غنتكلموا عليها من بعد. الشرط الثاني هو ليدوكاسيون، هو اللي قلنا قبيله، فهو كيطلبوا منك الباكالوريا ايكيفالون ديال جريد 12، فالا كان في شي حد اللي كاين في شي منطقه انغلوفونيه، مهم الباكالوريا هذا. الشرط الثالث هو رخصه العمل. كاين بعض الاعمال اللي كاينين في مثلا في بعض لي بروفانس كضطر ان خاصك تاخذ واحد الرخصه باش تزاول ديك المهنه. بعض الحرف كيطلبوا رخصه، دونك ماشي كلهم، غير بعض منهم، غير في حاله ما كانت المهنه ديالك كتطلب رخصه، في لو مومون اللي غادي تدفع له دوسي خص تكون عندك الرخصه ديال ديك المهنه. الشرط الرابع هو امتحان اللغه، فكيف ما كانت اللغه ديالك، الا كنتي مزيان في الفرنسيه او الانجليزيه، فشرط اللغه فهو محدود في النقطه معدل 4 اللي هو معدل ضعيف بزاف، يعني انسان في المتناول يقدر يجيبوك سواء في الفرنسي ولا الانجليزيه اللي كان. وجميع الامتحانات تقدر تدوز بها، سواء تي او اف، تي سي اف، سي ال بي، ايلتس، يعني واحد فيهم اللي دوزتي وجبتي فيه النقطه ديال فوق من 4، المهم راه بالامكان لك انك تفعل هذا البروغرام، هذا البرنامج. الشرط الخامس هو اخوتي vous n'avez plus besoin de disposer des fonds nécessaires. هذوك لي فون، داك البلوكاج ديال لارجون اللي خصكم تحطوه، كيقول لك الا كنتي في الخارج ديال البلاد ديالك باش دير اون بروف ديال بانك عندك فلوس باش تقدر تعيش في الاول في كندا، فدابا هاد حيدوه، هاد الشرط هذا حيدوه، فيه 0 درهم، ما عندكش بروف دو فون، شوز اللي كي فريمون فورميدابل. الشرط السادس اخواني هو النيه، لانتونسيون دو ريزيدي اون اونتاريو. النيه ابلغ من العمل، دير النيه ونعس مع الحيه. بون، خاص تكون عندك لانتونسيون بانك انت باغي تعيش في اونتاريو، ماشي انك غير تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك وتمشي. هذا شرط اللي ما كنظنش بانه شي حاجه صعيبه، فهو سهل جدا.
اذا سابع نقطه واخر نقطه هي ليكزيجونس دو لوفر دومبلوا. يعني عقد العمل خص يكون عندك عقد العمل، تكون لقيتي واحد لوفر دومبلوا في وحده من المدن اللي قلنا في الاول. عقد العمل انا شرحت درت بزاف د الفيديوهات كيهضروا على كيفاش تلقى عقد العمل، رجعوا لوحده في الاول ديال القناه ديالي في الاول فاش يلاه بديت، كاينه وحده شارحه اون ديتاي لي ميور ميثود كيفاش انكم تقلبوا على عقد عمل. وكيف ما كنقول ديما انكم تمشيو لجوجل طابيو كابيني دو ريكروتمون بلس كندا وطابيوها بالانجليزيه حتى هي، وغادي تلقاو لي كابيني تما، غتدخلوا غتسجلوا معاهم وتحطوا السيره الذاتيه ديالكم تما وغادي يبداو يجاوبوكم وغتدخلوا اون كومونيكاسيون. كاينه الطريقه الاخرى ديال لينكد ان حتى هي درتها في هذاك الفيديو، ما عليكم ان تمشيو للقناه وتشوفوا ديك لا فيديو كاملها وغادي تفهموا كيفاش تلقاو عقد عمل. سو ني با امبوسيبل، سي بوسيبل. بالنسبه لشروط العمل فيجب ان يكون في لا سي ان بي كود ناسيونال دو بروفيسيون سي و دي، ماشي 0 ا بي، يعني سي و دي لي كونديسيون. هذا من شروط العقد العمل. وخاص يكون في المومون اللي غادي تسني داك العقد لو سالير ديالك خصو يكون في لا ميديان، يعني بحال قلتي لا موين ديال لي سالير في اونتاريو كامله بالنسبه لذاك العمل اللي كدير انت. يعني لا موين اللي جمعوا لا موين ديال لو سالير بشحال كي الناس كيخدموا في داك الشغل ولا في داك المنصب في اونتاريو كامله، لا موين ديالو خص يكون بحال لا موين ولا اكثر، ما خصش يكون قل. داكوغ. هذا انا دابا تو سويت غادي ندوزو ونشوفوا شنو هما هاد لي بوست اللي في السي او دي اللي مطلوبين في هاد المهارات المطلوبه. هاد البرنامج ديال المهارات المطلوبه، شنو هما هاد المهارات المطلوبه غادي نشوفوهم دابا تو سويت. اول مهاره فهي اد انفيرميي، سي ان بي ديال 34 13، ou aide infirmière, aide soignant, aide soignante, préposé ou bénéficiaire, aide familiaux résident, personnel d'installation, conducteur, conductrice, camion transport, يعني الشافر ديال الكاميوات، شافر ديال الرموكات، conducteur ديال l'équipement poids lourd, aide de soutien des métiers et manœuvres, ouvrier agricole، الناس اللي كيخدموا في الفلاحة، دوك عمال ديال الفلاحة، ouvrier ديال بيبينيير اسير اللي كيخدموا في ليسير، مانوفر à la récolte دوك الناس اللي كيجنيو، بوشي اندستريال، بوشير اندستريال يعني دوك اللي كيديروا المهنه ديال الجزار في الشركات اللي خدامين في شركات كبار. المهم جزار وصافي. اوبيراتور. المهم لا ليست انا غنخليها لكم كيف ما كتشوفوا دابا في الشاشه، وغادي نخليها لكم كاينه في الارتيكل، غتمشيو وغتلقى كلشي وغتشوفوا واش كاين لو بوست ديالك، لان لا ليست كبيره شويه وغتشوفوها على خاطركم. دونك هذا بالنسبه لهذا البرنامج. بالنسبه للبرنامج الثاني اللي غادي نهضروا عليه اللي داخل في لا ميم كاتيجوري هو فولي ترافايور كاليفي فرانكوفون، الناس اللي يعني الفرانكوفونيين. اشنو هو المطلوب؟ هو انه اول شرط خاص يكون عندك ان بروفيل في اونتري اكسبريس. يعني بالنسبه للناس هادشي اللي كنشرح ديما، بالنسبه للناس اللي عندهم بروفيل ديجا في اونتري اكسبريس وعندهم النقاط ناقصين فهذه هي الوجبه ديالهم. ولكن اشنو خصهم يديروا هو انه ملي كتعمر البروفيل ديالك ديال اونتري اكسبريس خاصك تاكد بانك غيعطوك واحد لا ليست ديال فين بغيتي تعيش في كندا، في اش من بروفانس. خاصك تسيليكسيوني جوج ديال الحوايج. اول حاجه خاصك تسيليكسيوني اونتاريو، تكليكي على اونتاريو بانك انت انتريسي باش تجي لاونتاريو. ثاني حاجه تقدر تكليكي عاوتاني على تو لي بروفانس. كاين واحد لو شوا باغمي دوك لي شوا هو تو لي بروفانس، يعني سوا اونتاريو ولا تو لي بروفانس اللي جات فيهم. داكور، باش كيكون عندك الحظوظ بالنسبه لجوج. انت ديجا عمرتي على اونتاريو، هما اشنو كيوقع؟ هاد الناس ديال لونتاريو ملي كيكونوا كيقلبوا في لونتري اكسبريس، ملي كيعجبهم لو بروفيل ديالك ولا كيشوفوا بين البوست ديالك خاصهم في ديك المنطقه، غادي يصيفطوا لك اون دوموند دانتيغي. هذيك لا دوموند دانتيغي انت كتشدها وكتمشي كتعمر لي ميم كونديسيون، كتعمر داك الفورمولير وكتدفع لهاد البي او سي اي. لا ميم شوز اللي كنا هضرنا عليها في هذا البرنامج الاخر ديال المهارات المطلوبه، غادي ديرها بالنسبه لهذا البرنامج. غير هو بالنسبه لهذا البرنامج عاوتاني لي كونديسيون كيختلفوا، لان لي كونديسيون كاين جوج طرق اللي تقدر تمشي. سواء عندك
التجربه الكنديه، خصك تكون دوزتي على الاقل بعدا عام ديال ليكسبيريونس هنا في كندا باش تدفع الاونتري اكسبريس بالتجربه الكنديه، ولا كتدفع من بلادك ديجا اونتري اكسبريس عاديه ترافايور كاليفي، وكيكون خاص يكون عندك السي ان بي ديالك سوا 0 ا ولا بي، يعني ترافايور كاليفي في هذه الحاله. اذا فبالنسبه للفورمولير، فالفورمولير هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم، هذه هي اللينك ديالو كيف ما قلت لكم راه غتلقاوه في الارتيكل ديالي. كتدخل وكتكليك على هذا البي دي اف، هذا ها هو كتيليشارجيه، ومني كتيليشارجيه صافي كتعمر داك الفورمولير كامل، وخاصك تعمرو كامل ما تزقل فيه حتى شي حاجه. مني كتعمرو كتصيفطوا لديك لادريس ايميل اللي وريتكم كاينه في الارتيكل في الاول، وصافي وكتسنى الجواب لا ريبونس ديال لونتاريو. اون فوا كتجيك لا ريبونس بوزيتيف فكتكون عندك ديجا 600 نقطه. هذيك 600 نقطه الا كنتي برنامج ديال المهارات المطلوبه كتدفع ديك الساعه الفيدرال باش تاخذ الاقامه الدائمه ديالك. وبالنسبه للونتري اكسبريس فلا كتدفع كتجيك 600 نقطه كتزيدها في البروفيل ديالك اونتري اكسبريس، وهكذا كيعيطوا عليك باش تدفع عاوتاني الوثائق ديالك باش تاخذ الاقامه الدائمه ديالك. اذا كيف ما كنقول ديما فبالنسبه للهجره لكندا فجوج الحوايج اسونسيال لي بلوز امبورطون اللي خصك توجدهم قبل ما تدفع لاي بروغرام اللي خصهم يكونوا عندك، هو اجتياز امتحان اللغه. الا كانت عندك الفرنسيه فكدوز الفرنسيه، الا كانوا عندك بجوج دوزهم بجوج، فرنسيه وانجليزيه. الا كانت عندك الانجليزيه مزيانه دوز الانجليزيه. ثاني حاجه ثاني حاجه هي لو سي او اللي هي ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك في الويس اللي تكلمت عليها في شحال من فيديو. تمشيو ل www.wes.org وكتدفعوا تعمروا الفورمولير، كتدخلوا كتقيدوا وكتصيفطوا لي ديبلوم ديالكم باش تاخذوا ليكيفالونس ديالهم. هاد جوج الحوايج هما الاساس. الا كانوا عندكم هاد الاساس، الا كان عندك ديبلوم، عندك لا لونغ تيست ديال لا لونغ فيه نقاط مزيانين زائد لو سي او، كتكون خطيتي واحد الخطوه كبيره للهجره لكندا. داكوغ، فتبازاو بزاف على هاد جوج الحوايج. بالنسبه للتيست لا لونغ، بالنسبه للتي او اف غادي نخلي لكم في الرابط لتحت واحد الجروب فيسبوك اللي هو عجبني بزاف. هذاك الجروب فيسبوك تقدروا تتعلموا فيه فريمون، كيحطوا كاع لي زيكزامان اللي كيديروا في التي او اف، تمشيو تدربوا فيه مزيان قبل ما تمشيو. واخا يكون عندكم الفرنسيه ديالكم تكون مزيانه فما تستهزئوش ما تستهنوش بالامتحان، خذوا وقتكم وسيروا بريباريو على خاطركم، وعاد باش سيروا ديروا الاجتياز الامتحان. اذا اخر مرحله خوتي وهي المرحله المهمه جدا جدا جدا، وهي مرحله الوصول الى كندا ان شاء الله. كنتمناو لكاع الناس اللي الحلم ديالهم ولا عندهم اوبجيكتيف باش يجيو لكندا وحاطينه قدام عينيهم انهم يجيو وان شاء الله ويديروا داكشي اللي بغاو يحققوا المتمنيات ديالهم في الحياه ديالهم. كيف ما ديما كنقول لكم شير، لايك، بارطاج، سبسكرايب وكليكي على الجرس باش ديما توصلكم المعلومه، وشاريو مع احبابكم لتعم الفائده. الا كان كيعجبكم